غيمكنكم من الحصول على 130 دولار بوني. قدموا الدراري هاد الشيء كله اللي قال لكم فاروق، سير اللي كيقمر رمو ما تحبسوش. علاش نحبسونا؟ رانا مدوز الفارة ديال القمر. راه قلت لكم انا نهار بعت الماكينة ديال المراة، نهار موراطا ماركة الاخر، راه عاودت لكم القصة. اللي كيقمر راه مو راه بواه مو راه تحيا مو من القبر، وما راه القمر فاره. انا بسطت لكم، سير اللي كيقمر دبر كالرموم. انا ما عنديش، ما كنديرش اشارات ديال القمر. وزيدكم حتى واحد ال groupe تيليجرام اللي كتعتبر احسن واحد ديال التوقع. الفيفيشا المشترك. باش نوليو نشوفو حنا الزكاك ونوليو نشوفو كذا ونوليو نشوفو هادي ونوليو علاش قلت لكم الدقة صحيحه. شكون خاصكم توليو ديروا كله ودقتو. الراجل باقي يتسنى، ما قلت لي هاي صاحب باقي غادي يتسنى. حتى اش باقي؟ حتى انا راه عييت صافي. اش شنو؟ صافي. اجي اجي خويا، وا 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 استاذ. صافي حتى انا قلت لي غدا غنتخداو. صافي خويا بخير، كي داير؟ مزيان، en forme، صحيحه، الله يحفظك. نهار كبير كنتي مع الاستاذ. الله يحفظك، الله يحفظك اخويا. صافي نقدر دابا نسد؟ صافي هادشي. مع الدري حتى وغدا جي تغدى، راكم معروضين، جي معاه. يلا بسلامه بسلامه. تفضل معاك الضوء، تفضل معاك بابا هذاك الضوء اللي باش ما يبقاوش كلاصوني الناس بساكن. باش ما يبقاوش كلاكسوني الناس مساكن، فهمتوا الخيبره؟ زعما انا راه مسكين ظريف، ها واخا يكلاكسوني وراه مساكن. انا وياك وصافي. شوف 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 دابا واش مثلا انا ماشي كنقص من السلطات المغربية، المهداوي فاش كيبغي يلوح الفار في الجيب للدولة، سمعوا اش كيقول. انا ما كنبغيش زعما نقصد بان الحكومة ديالنا ما دايراش خدمتها، ولا رجال الحموشي ما دايرش خدمتهم، ولا الفرقة ما دايرش خدمتهم. لا، خدامين خدامين تبارك الله، ولكن كاين شي اخطاء بحال هاد الفيديوهات خاص يولي يشوفوهم. حرام بحال هاد الفيديو دابا مغربي يدخل سعودي مثلا باغي يجي للمغرب، يدخل مثلا واحد من قبرص باغي يجي للمغرب يكتب marocain، من قال لك يطلع الجزائر يكونوا مخلصين يوتيوب يقول لهم طلعوا للمغرب الوسخ فين باش كتب Morocco، طلع عليهم هذاك الياس مالكي وطلع عليهم هذاك فهمتي، والشينويه طلع عليهم هذاك الوسخ، هذوك باش يبان المغرب راه خايب. من قال اذا بحال هادو خاصو يدخل دين امو يتربى، يتربى لدين امو واحد العام ولا عامين. انا راه دخلت انا وخرجت بدون قيود ولا حدود، انا درت غلط ودخلت وخرجت بدون قيود ولا حدود، حيت ما كنديرش الغلط انا في واقع افتراضي، ما كنديرش الغلط انا، واي غلط نديرو قادر نرجع ليه الحبس ونتحمل المسؤولية. ولكن جبدوا لي الفصول. دابا قريت انا الدستور المغربي كامل من القانون واحد حتى للقانون الاخر، بقيت نغلط. حمار هذا. صافي الدراري حيدوا خلينا نمشيو تيك توك. السرنجيتي ما تحماطش السرنجيتي. دابا شنو هو الشيء دابا بصيفط؟ دابا شنو هي هادي؟ اشهار ود القحبه، الله ينال طب امك. فاروق دار فيديو، بلاتي نمشيو نشوفوا فاروق، الفيديو ديال فاروق اللي دار فاروق. شوفوا الفيديو اللي دار فاروق الدراري. الدراري متبقاوش خاصو الهضرة، سيرتو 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 في داركم اصاحبي، انا راه في السطح. هذا فاروق اش كتب؟ الياس المالكي سيمثل المغرب في مونديال بيكي. كان خاصك تكتب اخويا فاروق في مونديال العالم، ماشي في مونديال بيكي، في مونديال العالم، حيت هذاك مونديال العالم كينغ دريم، ماشي كاتبين كينغ بيكي، كي بيكي هو مول شي، ولكن راه كينغ دريم في كاس العالم. الله يحفظك الدراري الصغار باش يصاحبوا راه كاس العالم ديال الكبار، فهمتي؟ والدريات حتى هما كبر بينا اخويا فاروق، بدلها دابا الله يحفظك ودير في كاس العالم، تاش خاسر دير في مونديال كاس. شي انا نهار المينياتي لعب ضد قصار القامة، اش درت؟ ما درتش منتخب قصار القامة، درت مباراة وديه ضد الفريق الوطني المغربي باش ما تخصمش المنتخب الوطني، هما راه قصار القامة. نعم صفة اصيليه، راه باش يكون داكشي اصيل يا اخويا فاروق. Nadir, Nadir que se va con el recorte. Nadir se acerca al área. Sigue Nadir. ¡Qué golazo! Gracias, gracias, Piqué. Can you hear me? Moi, no speak Espagne, no speak France, no speak English, Arabic. Spanish, no, eh? No, Arabic, Arabic. I don't know Arabic. I don't know, but it's a pleasure to have you. ال Kings League او دوري الملوك، compétition اللي خدات الرفاس! دعمين الاخر الفيفيسا! افكار جديدة اللي جاو بها الفس! بروموطيوها هما لعابه، اساطير و streamers مشهورين في العالم كامل، اللي كنلقاو على راسهم اللاعب السابق جيرارد بيكي. المنظمين ديال ال Kings League على راسهم جيرارد بيكي اكبر في هاد العالم. الفيفيسا! وبعد ما كانوا مقتصرين على انهم يديروا دوريات محليه في اسبانيا، المكسيك، ديال الفراقي مصايبين streamers ولعابه، بغاو حاليا ينظموا مونديال في بداية العام الجاي والفيفيسا! في 16 والفيفيسا! البارح تاكد والرفاس! المالكي streamer ديالنا الفيفيسا! ال Kings League، فين داروا ليه announcement كبير في برشلونه، تواجد رؤساء ديال ال Kings League، فين كان معاهم حتى بيكي، فين الياس يكون هو streamer ورئيس ديال المنتخب المغربي. في هذا الفيديو نشرح لكم داكشي كامل اللي داير بالاستدعاء ديالو، بالبطوله، باللعابه، بالمنتخبات المشاركه، كلشي، باش حتى الناس اللي ما عندهم حتى شي فكرة ملي يشوفوا les posts وكذا، اللي by the way تلقى الدعم خيالي، يعرفوا علاش كيديروا هادشي كامل. ولكن قبل نخليكم مع ال sponsor ديال الفيديو اللي هو 1xBet. الفيفيسا! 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 كبار بحال الرجاء هو قبل ضروري من ثلاثة الشروط. الاولى ودقة دقه دقه، استغفر الله العظيم، ودقة دقه دقه، والرجاء هي الفرقة والامن والامن ودق، هذيك كنت كنغنيها لهم في الحبس. ودقة دقه دقه، والرجاء هي الفرقة والباكيه على الباكيه والحالة هي هي. هذيك فاش دات الراجل البطولة والكاس خرجتو ولينا كنغنوا للمدير زعما الحالة هي هي، الراجل دات البطولة وكاس وانت باقي ما بغيتيش ترجع لينا الراديو. ساعة رجع الحمد لله. تكون عندك اكثر من 18 عام. ثانيا ال link اللي غنعطيكم كيخدم في المغرب. وثالثا ما تنساش تخدم ال promo code ديالي اللي هو فار 11، غيمكنكم من الحصول على $130 بوني. قدموا الدراري هاد الشيء كله اللي قال لكم فاروق، سير اللي كيقمر رمو ما تحبسوش. علاش نحبسونا؟ رانا مدوز الفارة ديال القمر. راه قلت لكم انا نهار بعت الماكينة ديال المراة، نهار موراطا ماركة الاخر، راه عاودت لكم القصة. اللي كيقمر راه مو ربوه مو، راه تحيا مو من القبر، وما راه القمر فاره. انا بسطتها لكم. سير اللي كيقمر دبر كالرموم، انا ما عنديش، ما كنديرش اشارات ديال القمر. وزيدكم حتى واحد ال groupe تيليجرام اللي كتعتبر احسن واحد ديال التوقع الفيفيسا! المشتركين فيه راه فابور، الفيس! ال lien ديالو في ال description. dédicace اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. اول حاجة قبل ما نبداو كندعيكم انكم تفرجوا في الفيديو الاول اللي درنا هذه شي سيمانه، فين تما كنشرحوا ال Kings League مزيان en détail، مثلا علاش عند ال gazon كحل، علاش كيلوحوا داك le dé، علاش مثلا عندهم كارطات spéciales، يعني واحد النظام راه في شكل عالم اخر. تفرج داك الفيديو باش تفهم ورجع لهذا. من نعاود نذكركم بالاساسيات بالنسبة للناس اللي ما تفرجوش. Kings League او دوري الملوك اللي بدات في 2022 في اسبانيا بالقيادة ديال جيرارد بيكي ومجموعة من streamers واللعابه، اللي كانت الفكرة هي يشدوا لعاب مشهور ولا streamer مشهور يترأس فرقه معينة، يجيب له لعابه ويتنافسوا على الدوري. ما بين اللعابه كنلقاو اغويرو، كاسياس، زيد وزيد. علاش الدراري اول حاجة خويا تخصصوني، اول حاجة الدراري شكرا الفاروق على المجهود، وحيت كاين شي ناس اللي ما غاديش يوصلوا لي انا باش يعرفوا هذا الشيء، وعند فاروق كما كاين شي ناس اللي ما عندش هذاك وعند هذاك وما كيشوفوش هذاك وكيشوفوا هذاك. شكرا خويا فاروق على هذه البادرة وكنشكرك بزاف، وكما كنقولها وكنعاودها راك ال YouTuber رقم واحد في المغرب، واللي ما كنشوفش غيتكرر شي YouTuber بحالو في تاريخ المغرب. في تاريخ المغرب ما غيتكرر حتى YouTuber بحالك، والله ييسر لك اخويا فاروق وكمل الفيديو ديالك. مرات كيجيو لاعبه ضيوف كرونالدينيو، تشيفشينكو الى اخره. كما بين streamers الكبار ديال سبونيا اللي كنلقاوهم تما، راه streamers كبار ديال بصح، لقاو ايباي، ديغريف، دي جي ماريو، وزيد وزيد وزيد. وانا هكا بدات الفكرة، بقات غادا وكتكبر حتى داروا فرع ديال ال Kings League في المكسيك، حتى هو بنفس الفكره، فين كنلقاو كاسترو، كنلقاو تيتشاريتو اللاعب الى اخره، نفس المذهب. هادشي اللي كيقول لنا حنا ماشي بعاد من هنا شي سنوات ولا اشهر يديروا لنا Kings League في المغرب يتراسوا. الله ودي نكون باقي حي. شي لعابه و content creators، تخيلوا توقع يعني هذا المونديال اللي غيدير فهو باب. بان لي على بغا يديرها بن عطية خويا، عنده فلوس واخا خرج على اناحي، كان غيمشي لبيتيس بسبابه ولا غادي لليونان، كان باغي يصيفطو السد، هو اللي بان لي عنده فلوس. كاين داك النيبت شوية جيعان، هذاك كيبغي كاش، ما يعرفش investir، mais ما يعرفوش. لان تجي عندنا كاع هادشي كامل دار حيت بيكي شاف انه الكره الاعتيادية 90 دقيقة ودوك القواعد الناس ولاو كيجيوهم مملين ديال بصح. انا متفق معاه. اللي غيديروها الناس كيوصلوا الخبر. انا متفق مع جيرارد بيكي في هاد الهضرة اللي قال. streamers واللعابه مشهورين باش ترجع ديك المتعة فهاد الباب، وباش يزيدوا النجاح ديال الكينغز ليغ اللي déjà ناجحة، غيفكروا في انهم ينظموا مونديال. هاد المرة ماشي فراقي ديال الدوريات بل بالمنتخبات، كل منتخب غير. الدراري تمشيو في اللي تفرجوا في الفيديو ديالو بلا ما نحرقوا الفريق الفيديو، بلا ما تشاور معاكم، هادي راه باينة، هادي راه باينة الدراري. ولا نخليوه يكبر بيا قدامكم، خليوه يكبر بيا قدامكم، شي واحد يكبر بيا قدامكم. البلاد وهنا فين يخرج بيكي وفريق العمل ديال الكينغز ليغ كيقلبوا على احسن streamers وال content creators في جميع بلدان العالم في كل بلاد باش يمثلوا المنتخب ديالهم. لحد الساعة تكونفيرما انه غيكون 16 منتخب غيلعبوا المونديال ديال الكينغز ليغ في بداية العام الجاي. ما بين 16 منتخب déjà تانونساو ثلاثة اللي officiellement عرفناهم شكون. الاول هو اسبانيا بطبيعة الحال، الثاني هو المكسيك اللي هو بجوج عندهم دوريات ديال الكينغز ليغ في بلدانهم، الثالث شكون هو المغرب. الله، الوطن، الملك الوحيد الموجود في المونديال. وكيف ما عارفين كل منتخب كيمثلوا streamer ولا لاعب. شكون هو الممثل ديال المغرب؟ هو الياس المالكي. هادشي غيعلنوا عليه officiellement بيكي والرؤساء ديال الكينغز ليغ في وسط ال terrain ديالهم في برشلونة بواحد التقديم خيالي نخليكم معاه. جينا بهدف واحد، الفوز ونرجعوا اللقب لشعبنا ولملكنا. من طنجة للقويرة ديما مغرب. من السطح، من السطح، في السطح. هاد الفيديو تصور في السطح، في السطح. بقاو تصونيو الدراري، انا سالي الفيديو غنمشي تيك توك. في السطح، بديت في السطح، انا في السطح. في ديك اللحظة بيكي غير الدراري. المهم صافي ما نحرقوش فاروق الفيديو، سيروا كملوه باش نتوما ما تكونوش باسلين الدراري، ما نحماضوش، ما تبسالوش. انا عاود نقول لك ما تبسالش، ما نبسالوش، الله يرضي عليك ما نبسالوش. حشومه، سيد خدام فيديو ومونطيه. الله، زكريا حدرافه الاسطورة مدينة الجديدة رقم 2 بعد رضا الرياحي. واحد الزميل ديالي ولكن ماشي من القلب ديالي، غير.